السلام عليكم ورحمة الله. غادي نكملوا هاد ليكزيرسيس وغادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس المهم عندنا اللي هو ار 3. ماشي مهم انما فيه واحد القضيه اغلبيه ما تعرفوهاش، غادي نطرقوا ليها ان شاء الله تعالى. دونك قالك dans le circuit numéro 3 calculer la valeur de chaque des trois courants A et 2 et 3 sachant que donc les données donc les résistances كاملين. عاد دازو الكيسيون الاخر قالك donner une relation liant les trois courants A et 2 et 3. ما عليناش نبداو بالكيسيون الاولاني. قالك كالكولي A et 2 et 3. ديما قالك كالكولي شي حاجه وعطاوك الترتيب تحترم الترتيب. دونك غادي نحسبوا يو 1. باش نحسبوا يو 1 خصنا نردوا هادي، غادي خصنا نردوا السيركوي بحال هكا تكون هكا. غادي نردوا واحد لا ريزيستونس ايكيفالون اللي غادي نسدوها هنا، غادي تكون هذا او وغادي تكون هذه هي ار ايكيفالون وغادي يكون هذا اي ا. مزيان. دونك كي غادي نديرو الفكره انه غادي خصنا نجمعوا لي ريزيستونس. اول حاجه دابور غادي خصنا نجمعوا هاد لي ريزيستونس، هاد لي دو ريزيستونس R1 R2 R3 خصنا نجمعوهم. تنقولوا هاد لي ريزيستونس باش نجمعوهم واش اون سيري ولا اون باراليل، باش نعرفوا واش بغينا نديروا ليهم لاسوسياسيون اون سيري او بيان اون يوتيليز لاسوسياسيون اون باراليل. تنشوفوا بينا لو كورون اللي داخل، كورون هنا داخل وكورون هنا داخل مختلفين. هذا راه لو كورون سميتو اي 2، هذا لو كورون سميتو اي 3. دونك عندهم ديفيرون كورون سيتادير انهم راه اون باراليل. دونك تنديروا لاسوسياسيون باراليل، تنديروا انه فين نكتب، دونك نكتبوا هنا انه R équivalent égale R1. تنديرو R1 fois بدينا R2 ياك R2 fois R3 على R2 plus R3. هادي راه قلناها وعاودنا، قلنا انه الفوق تكون لو برودوي والتحت الفوق تكون لو برودوي والتحت تكون لا سوم. نبينوها منين جات الدنيا هانية انه 1 sur R équivalent égale 1 sur R2 plus 1 sur R3. تنديرو لو ميم دينوميناتور هو R2 في R3 وهنا تكون R2 plus R3. بما انه عندنا هنا الانفيرس تنديرو الانفيرس ديال سميتو. دونك تيولي البرودوي الفوق او تيولي لا سوم لتحت. هادشي اللي كاين. دونك لا بدنا نكملو، تنقولو بانه ار ايكيفالون، تنقولو بانه الار ايكيفالون هنايا تتساوي تيكون لو برودوي الفوق هي R3 fois R2 sur R2 plus R3. هنا تيكون لو برودوي. دونك تنديرو لابليكاسيون، ماشي بالينا. دونك راه تتساوي R2 800 مضروبة في 320 على 480 مضروبة في 320 ياك. هادي راه هي ار ايكيفالون ديال هاد لي دو ريزيستونس هادو، ماشي حاجة أخرى. دونك درنا الكالكول غادي نلقاوها هي 192 ياك 192. غادي نلقاوها هي 192. دونك غادي تولي بحال هكا. هاد لي دو ريزيستونس غادي نردوهم بحال هكا، تولي هادشي بحال ما كاينش. غادي نسدو هكا السيركوي هكا بيولي. وغادي تكون واحد لا ريزيستونس ار ايكيفالون وغادي تكون تساوي 132 اوم. 132 اوم. دونك تنشوفوا هاد لي دو ريزيستونس اللي عندنا هنا. دونك هاد لي دو ريزيستونس عندنا هنا تيكون هاد لو كورون تي سيركولي هو هاد لو كورون تيكون لو ميم كورون. دونك تنديرو لاسوسياسيون اون سيري حيت فيهم لو ميم كورون. تنعرفو بانه ار ايكيفالون غادي نسميوه ار ايكيفالون بريم باش نميزو على ار 1 plus R équivalent. Donc
غادي نديرو التطبيق انه ار غادي سمينا غادي نوطاسيون ار ايكيفالون بريم ايكال ار 1 اللي هي 150 بلس ار ايكيفالون اللي حسبناها ديجا ولقيناها تتساوي 192 اوم. دونك راه ار ايكيفالون بريم تتساوي تنديرو لا الصوم ديالهم تنجمعوهم تلقاو دونك تلقاو هي 342 اوم. دونك صافي لقينا حلينا البروبليم انه هادي تردوها على هداك لا فورم اللي قلنا في الاول تكون بحال هكا. هادي هي او هادي ار ايكيفالون بريم وهذا هو اي 1. دونك دابخي لوا دوم انه اي 1 égale E sur R équivalent prime. Ce qui applique, now E est 9, donc il est 9, elle a 342, donc il a درتي الكالكول تلقاها هي 26,3 milli ampères. Donc finalement on trouve nos I1 égale 26,3 milli ampères. هذه le premier résultat. La deuxième تلقاو U2 باش نكالكوليو E2 شنقول. دونك قالي كالكولي E2. انا مثلا بغيت نحسب E3 لانه تنشوف هنايا غادي نستغل هاد السيركوي وغادي نخدم على هاد لابارتي هادي ما كاينش اللي يقول لي شي حاجه. دونك تنشوف انه هاد السيركوي تنقدر ندير واحد لا مايل ناخذ دابا لو سونس بوزيتيف تنقول انه هادي مع هادي ضد مع ضد. دونك راه E تتساوي U1 plus U3. هادي راه باينه ياك مكاينش فيها مشكل. و دابخي الوادوم شنو هي U1 نخليوها غيست ليسي نخليوها U3 plus هي R3 فوا E3 وهادي E وحنا تنقلبو نيت على U3. دونك E3 إيكالاش تندوزو هادو كلهم للجهة الأخرى تولي هي E moins U1 sur R3 صافي. وحنا لقينا U3 نديرو لابليكاسيون نيميريك وغادي تخرج ببساطة جدا. دونك U3 دونك E3 إيكال نكتبو هنايا فين شوية ليسباس E3 إيكال قلنا E3 إيكال E moins U1 sur R3 ياك. دونك درنا لابليكاسيون نيميريك. دونك قلنا انه U E3 égale E moins U1 sur R3. درنا لابليكاسيون نيميريك E عندنا هي 9 موان تنحلو القوس لأنه U1 هي R1 فوا E1 R1 هي 15 تنضربوها في 26 فوا 3 ملي أمبير اللي لقينا سور R3 لقينا هي عندنا 320. دونك تيبقى الكالكول لا كالكوليناها غادي تخرج لينا E3 إيكال تو سامبلومون 1.579 نو فاصلة هنا
تخرج لنا 15 فاصلة ملي أمبير. ناخذ لا فالور قريبة ليها هي 15.8 باش تجينا بسيطة. دونك تنقولو انه اي 3 تساوي 15.8 ملي أمبير. دونك اخر حاجة نحسبو اي اش اي دو ياك. تلاحظوا انه هادي ان نو دابخي لوا دو نو تنديرو لي كورون لي داخلين و لي كورون لي خارجين. تلاحظوا انه اي ان هي لي داخل، دونك تنعتبرو انه لي داخلين مثلا لي داخلين راهما لي بوزيتيف او كونتر لي خارجين هما نيجاتيف. دونك اي 2 راه خارجه نيجاتيف، اي 3 راه خارجه نيجاتيف. دونك تنديرو اي 1 moins اي 2 moins اي 3 égale 0. حنا علاش نقلبو على اي 2؟ دونك نخرجو على لوطخ كوتي تتولي اي 2 égale اي 1 moins اي 3. دونك هادي هي لا ريزولتا. دونك تنديرو لابليكاسيون تلقاو انه u 2 égale اي 1. اي 1 شحال لقينا فيها؟ اي 1 لقينا هي 26.3 ناقص اي 3. اي 3 لقينا هي 15.8. دونك درتي لابليكاسيون بتلقى هي 10.5 بالملي امبير هادشي. دونك اي 2 égale 10.5 ملي امبير. 10 ملي امبير هي الطريقه اللي درنا باش نلقاو اي 2 كافيه. انا بغيت نزيد هادي باش نزيدو نتعلمو شي حويجات اخرين. ديجا حسبنا ولقينا انه او تساوي، درنا واحد لامايل وخدمنا على هاد السيركوي هذا وقلنا انه او ايكال او 1 بلس او 3 ياك. هادي عاقلين عليها مزيان قلناها في الاول. دونك الا خدمنا حنا دروك على هاد السيركوي بوحدو درنا واحد لامايل هنا تلقاو هنا انه هذا هكا غادي معاه انه هنايا لو ميم سونس انها سونس اوبوزي. دونك راه او 3 موان سابقا او 3 بلس او 2 ايكال 0. دونك نا بلس. دونك الا دوزنا او 3 لوطر كوتي تلقاو انه او 2 ايكال او 3 ياك. هادي متفقين معايا فيها هادي. و او تتساوي او 1 بلس او 3. دونك بما انه او 2 تتساوي او 2 تتساوي اي 3 تتساوي او 2. دونك هنا نقدروا نردو هادي انها هي او 1 بلس بلاص هاد اي 3 نعوضوها ب او 2. علاش بتقولي بنديرو هكا؟ لانه هاد او 2 عندنا فيها لوبجيكتيف هي ار 2 فوا اي 2. حنا تنقلبو على اي 2. دونك تلقاو انه او ايكال او 1 بلس ياك او 2. او 2 شنو هي ار 2 فوا اي 2. حنا تنقلبو على هاد اي 2 ياك. هي اي 2 هي اش تندوزو على الجهه الاخرى داكشي تتولي او موان او 1 على هاد ار 2 تتهبط لتحت ار 2. تنديرو لابليكاسيون دروكا ما كاينش مشكل. او هي 9 ناقص او 1. او 1 راه هي ار 1 فوا اي 1 و ديجا كالكوليناها لقينا هي 3.4 بلاتي 94 مقسمة على ار 2. ار 2 راه هي عندك هي 480. دونك درتي لابليكاسيون. انا ما غاديش ندير لابليكاسيون لانه
سي سور ان غادي تخرج لا ميم ريزولتا. دير الكالكول ورد عليا في الكومونتير ان شاء الله تعالى. السلام عليكم.